هنا خوتي كتبان الصحه ديال الطيور ديالكم. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وعيشكم بركه. رمضان كريم، الله يدخل عليكم بالصحه والهنا وباش ما كتمناو خوتي، وان شاء الله صيامكم مقبول. فاخوتي هذا الفيديو تحت طلب اصدقاء القناه، ان شاء الله اخوتي غادي نشارك معكم طريقه تجهيز عش الكوكتيل، جميع التفاصيل الطريقه اللي مضمونه ان شاء الله لانتاج الوفير باذن الله. اخوتي كيجيني رسائل في الانستغرام من اصدقاء القناه على المشاكل اللي كيعانيو منها من طائر الكوكتيل. اخوتي من بين المشاكل اللي كيعانيو منها الاصدقاء ان مثلا الكوبله ما متوالفاش مع بعضياتها، البيض كيكون ما مخصبش، الجنين تيموت داخل البيضه، يعني كاين بزاف د المشاكل. فان شاء الله اخوتي في هذا الفيديو غادي نشرح لكم وغادي نوريكم الطريقه كيفاش تجهزوا العش ديال الكوكتيل بطريقه اللي هي صحيحه، بطريقه اللي مضمونه، وان شاء الله غادي تجيب لكم انتاج وفير باذن الله. فاخوتي غادي نوريكم الكوبله اللي غادي ان شاء الله نصوروا بها. ها نتوما كما كتشوفوا حضانين وشرسين. هنا خوتي كتبان الصحه ديال الطيور ديالكم. فباش ما نزعجوهمش اخوتي ما بغيتش نخرجهم من البياضه، ان شاء الله نكملوا الفيديو. فاخوتي قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش انكم تابوناو في القناه الا كنتو باقيين جدادين، وايضا ما تنساوش انكم تضغطوا على زر لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الفيديوهات. وكذلك ما تنساوش تدخلوا الانستغرام والفيسبوك، انا ننزل لكم روابط هنايا ولا صندوق الوصف. ودابا غادي ندخلوا مباشره باش نبداو الفيديو ديالنا. اخوتي قبل ما تشريو طائر ديال الكوكتيل او لا تبغيو تشريوه ضروري خصكم عندكم واحد الخبره. الا ما كانش عندكم خبره في الطيور ولا عمركم ما شريتو شي طير، فكنصحكم انكم تبداو بعدا بشي طير اللي يكون ساهل. خوتي كنصحكم انكم تاخذوا طائر الزبره او لا طائر البادجي. فاخوتي طائر البادجي او لا طائر الزبره ساهل في التربيه والثمن ديالو بسيط، يعني بسيط على الكالوبسيت. اما الكالوبسيت هو طائر اللي هو حساس بزاف وفيه بزاف ديال المشاكل اللي تقدر تعاني معاه وانتينا ما كتفهمش في الطيور ولا عمرك ما ربيتي شي طير. اول حاجه اخوتي كنحتاجوها للطائر الكوكتيل هو ان يكون عندنا قفز الحجم ديالو كبير بحال هاد القفز اللي كتشوفوا، لان طائر الكوكتيل اخوتي طائر اللي هو حساس، كيحتاج واحد المساحه، طائر اللي هو كيبغي يكتشف، كيبغي يتصرف في القفز ديالو، كيبغي يعني يطلق الجناح ديالو، فكيحتاج واحد المساحه اللي تكون كبيره. فمثلا هذا القفز هذا عندي فيه 75 على 45. هانتوما اخوتي نوريكم 75 اخوتي على 45 كما كتشاهدوا. يمكننا نستعملوا له قفز صغير شويه على هذا، انا غادي نوريكم، بقاو معايا. كتشاهدوا هذا القفز هذا صغير على القفص الاخر، هذا فيه هنايا 60 على 40. انا نوريكم هنا فيه 60 على 40. هي هذيك اخوتي، هذا يمكننا نعملوا فيه يعني نعملوه قفص لطائر الكوكتيل حتى هو مناسب. ولكن الا جبرتوا شي حاجه ما كبر، جبرتوا انكم تقدروا توفروا له بيت، فوفروا له اخوتي بيت، لان طائر الكوكتيل طائر اللي هو حساس وكيبغي اتساع. فالقفز اخوتي كبير مهم جدا. كاين بعض الناس كينتجوا قفص اللي هي مثلا بحال هذه، ولكن كيكون الانتاج ضعيف. حنا خصنا الانتاج يكون مزيان. يمكن الكوكتيل يقدر ينتج في هذا القفص هذا، ولكن حنايا خصنا الكوكتيل ينتج لنا انتاج اللي هو فوافير، والكوكتيل ديالنا يكون مرتاح هو في القفص ديالو. فهذا خوتي انسب قفص. ولا كاين شي حاجه ما تقدر فمزيان تعملوها لهم اخوتي. بالنسبه خوتي البياضه كنحتاجوا بياضه اللي تكون كبيره، المقاس ديالها بحال دابا هذه عندي فيها 23 على 24. انا غادي نوريكم هنايا هانتوما هنايا عندي فيها 24. فاخوتي يمكن لكم ايضا تستعملوا بياضه اللي المقاس ديالها 35 على 25 حتى هي مناسبه لطائر الكوكتيل. دابا اخوتي غادي ندوزو لمراحل تجهيز عش الكوكتيل. الا جبتي اخوتي كوبله مفرقه، يعني بكر بوحدو جبتيه ولا انت جبتيها بوحديتها، يعني ما كانوش متوالفين مع بعضياتهم، كنوضعوا الذكر في قفص وكنوضعوا له البياضه، وكنوضعوا الانثى في قفص اخر يقدر يكون صغير من هذا القفص ماشي مشكل، كنوضعوه قبالة القفص ديال الذكر.
باش يشوفوا بعضياتهم ويولفوا بعضياتهم. القفص اللي فيه الذكر كنوضعوه في البياضه ديالو شويه ديال النجاره، وكنخليو الذكر يفرشها راسو فقط، كنوضعوها ما كنفرشوها ما حتى شي حاجه، وكنخليو الذكر هو اللي كيقوم بالتفريش ديال العش ديالو. اخوتي بعد ما فرقنا الذكر والانثى كندوزو مباشره كنعطيوهم واحد التريتمون لمده 3 ايام. هاد التريتمون شنو فيه؟ هاد التريتمون فيه الليمون والثوم. الليمون والثوم هو مضاد حيوي، يعني الطيور ديالنا الا كان فيهم شي مرض اللي هو معوي فكيطهر وما كيبقاش فيهم داكشي. هذه اخوتي الخطوه ضروري انكم تقوموا بها. ملي كنساليو التريتمون ديال 3 ايام ديال الثوم والليمون كندوزو مباشره المحفزات. ضروري ما نعطيو الطيور ديالنا محفزات، وماشي غير محفزات فقط، حتى فيتامينات باش يكون اخوتي انتاج اللي هو وفير وجيد. فبالنسبه للذكر اخوتي كنعطيوه فيرتيفيت، وديجا شاركت معكم فيرتيفيت في فيديوهات سابقه، انا نزل لكم اللين هنايا باش اللي ما كيعرفش فيرتيفيت يدخل الفيديو ويشوفه. وماشي ضروري اخوتي فيرتيفيت بالضبط، يمكن تستعملوا نيكتون او لا اي محفز اخر، يعني نتوما اجتهدوا. وبالنسبه اخوتي للانثى كنعطيوها كمحفز هو الكالسيلوكس. كالسيلوكس اخوتي يجهز لنا الانثى لوضع البيض. فاخوتي هادشي اللي كنستعمل انا في تجهيز الانثى والذكر. هاد الفكره اخوتي ديال التجهيز اللي كنعطي الذكر فيرتيفيت والانثى كالسيلوكس، هاد الفتره هادي اخوتي كنعطيوهم حتى تغذيه اللي تكون متنوعه. ضروري من التغذيه المتنوعه تهلاو في الطيور ديالكم باش نعطيوكم واحد الانتاج وافر. بالنسبه لهاد الفتره اخوتي ديال التجهيز كنعطي لهم هاد فيرتيفيت وكالسيلوكس ما بين 10 ايام حتى 15 يوم. من بعد اخوتي ما دوزنا هاد الفتره غادي ندخلوا الانثى لعند الذكر، وهاد الخطوه مهمه بزاف باش يتوالفوا. دابا خوتي الانثى غادي نجوعوها 4 ساعات، والذكر غادي نوفروا له الاكل في ديك الوقت مزيان، يعني الذكر ياكل مزيان. من بعد اخوتي باش الذكر بين ياكل واكل مزيان والانثى نكونوا 4 ساعات زونا لها الاكل، غادي ندخلوها الذكر القفص ديال الذكر وهي جيعانه، وغادي نزولوا الاكل اللي في القفص كامل. علاش اخوتي غادي نخليو الانثى غادي نجوعوها 4 ساعات؟ علاش؟ الا جوعنا 4 ساعات وكان الذكر ديالنا عفوا اخوتي اللي كندخلوا الانثى جيعانه لعند الذكر، فبديك اللحظه كتمشي لعندو باش يوكلها، وفي ديك اللحظه كيوقع التوالف وكيتوالفوا مع بعضياتهم. من بعد اخوتي ما كيتوالفوا الطيور ديالنا يعني الزوجين ديالنا، فالذكر كيدخل البياضه وكيفرش البياضه وكيبدا يحفز الانثى بالتغريد ديال التزاوج، كيبدا يغرد لها باش الانثى كتدخل البياضه. وبهذه الطريقه اخوتي اللي وريتكم هي طريقه اللي هي مضمونه، ان شاء الله غادي يكون انتاج اللي هو وفير جدا. بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من ان الكبله عندهم ما متوالفينش، فانا وريتكم الطريقه اننا كنفرقوهم وكنوضعوا كل واحد في قفص وكنخليوهم مفروقين لمده 10 ايام حتى 15 يوم، وكنجيبوا الانثى 4 ديال الساعات ثم كندخلوها لعند الذكر. وهذه الطريقه هذه اللي هي طريقه مضمونه وغادي تفيدكم بزاف. بالنسبه اخوتي اللي كيعاني من مشكل ديال موت الاجنه يعني داخل البيضه، فانا وريتكم الطريقه، وريتكم كيفاش كنعطي يعني الكبله تريتمون ديال 3 ايام. فداك التريتمون كيخلي يعني كيعالج لنا الذكر والانثى الا كان فيهم شي امراض معويه اللي كتنتقل البيضه يعني البيض. فانا وريتكم يعني شنو تستعملوا، وبديك الطريقه اخوتي كيوقع التوالف ما بين الازواج بعضياتهم كيتوالفوا. وبالنسبه للاصدقاء اللي عندهم البيض ما كيكونش مخصب، فانا وريتكم الطريقه، وريتكم اخوتي شنو كنعطي للذكر وشنو كنعطي للانثى. فالذكر كنعطيه فيرتيفيت هو محفز جنسي وفيه بزاف ديال الفيتامينات، وبالنسبه للانثى اخوتي كنعطيوها كالسيلوكس اللي كيحفزها على وضع البيض. فاصدقائي الا تبعتوا هذه الطريقه هذه ولا هاد الطرق كاملين اللي وريتكم، ان شاء الله غادي تجيبوا انتاج وفير وما غيكون عندكم حتى شي مشكل مع طائر كالوسي. فاخوتي نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وكما العاده ما تنساوش تلايكيو الفيديو وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما جديد الفيديو. وكذلك الا كنتو باقيين جديدين في القناه ما تنساوش انكم تابوناو في القناه، وما تنساوش اخوتي كومونتير باش نعرف الفيديو واش عجبكم ولا لا. وكذلك ما تنساوش انكم تدخلوا انستغرام فيسبوك، ننزل لكم الروابط هنايا ديال مواقع التواصل ديالي. وشكرا على مشاهده الفيديو.